قرني كشمي كيدنا محمد العربي زيتوت دبلوماسيه قديم كيدنا سي لندن. سي محمد العربي، السلام عليكم، ازول في الله، مرحبا بك. وعليكم السلام ورحمه الله وبركاته، ازول في الله، تحياتي لك ولضيوفك. شكرا سي محمد العربي زيتوت. سي محمد العربي زيتوت، يعني تعليم تلغي قرارات ويحيى لخوصصة المؤسسات، يعني ما تخفي هذه التعليمات، يعني هذه التعليمة الكثير سمعت يعني سعيد كنين لو يقول لك يعني سي لا لوجيك دون لوت كلانيك، ولا ممكن يعني حتى الرئاسه ويقول لك رئيس مش موجود، سي البيلوت دون افيون كي نيكزيست، كي ني بلو، كي نيكزيست با. تماما، انا اتفق تماما مع الاخ سعيد واش تفضل به. يا بلي دو بيلوت دون لافيون، يا بلي دو ديريجون دو بريزيدون. كاين سعيد بوتفليقه في بلاصه اخوه اللي عبد العزيز، انا عارفين وضعه الصحي، انا عارفين انه في حاله سيئه جدا، وانه في الحقيقه هذا ما يقدرش يضع ورقه في صندوق تاع الانتخابات، فماناش عارفين كيفاش يجيو يحكوا لنا، وكاننا راهم يتكلموا مع دي هانديكابي مونتو باش يقولوا لنا باللي عبد العزيز بوتفليقه هو اللي اصدر قرار، هو اللي قال، هو اللي فعل. هو مسكين راهم حاطينه كيل يخرجوه من وقت لاخر، يديروا له شويه دوباج باش يستقبل تال وتال. بس انا الناس تعرف تماما باللي ماهوش قادر على اي شيء. الان واش كاين؟ سيتي لوجيك دو سيتي اللي تشارني انت اونتر كلون كي اون فان كونت الهم نتاعهم انهم ينهبوا، بعدين يزيدوا ينهبوا، وبعد يزيدوا ينهبوا، هذا ما يهمهم. ولكن سي محمد العربي هو نهب. انا سي محمد العربي اسمح لي قطعت لك كلامك، يعني هو كي يجي ويحيى كرئيس يعني الحكومه يقول لك انا جيت نطبق يعني جو فيان ابليكي لو بلون تاع رئيس عبد العزيز بوتفليقه، ومن بعد يخرج قرار تعليمه من الرئاسه تلغي قرارات ويحيى. يعني كيفاش اسك ممكن يعني بعض الرؤى تقول لك انه يحيى عنده ديزامبيسيون بارابور يعني ليليكسيون 2019 بريزيدونسيال، ولا من جهه اخرى يقول لك الرئاسه يعني راهي في ضعف؟ هو شوف، باش اولا هذه القرار تاع يحيى عندها 3 أسابيع على الاقل. القرارات الاخيره تاع لا بريفاتيزاسيون، احنا نعرفوا باللي ويحيى بدا لا بريفاتيزاسيون لما كان شيف دو غوفرنمون مع زروال. لو بريمي غوفرنمون سيتي فان ديسمبر 95 سبتمبر 98. في هذاك الوقت ماشي برك دار البريفاتيزاسيون، دار لا ديسلوكاسيون تاع لي سوسيتي ناسيونال ونتاع لي كومباني دو ولايه، سوسيتي دو ولايه، سوسيتي دو كومين الى اخره. براتيكمون الا ديسلوكي هذيك واش كانت كاينه سونيباك، سونيليك، كل هذوك الشركات اللي كانوا بيزوموا صحيح ماهمش حاجه كبيره، لكن الناس يخدموا شويه حاجات، يخدموا الناس. كاين صناعه وطنيه معقوله في حدود، يعني الجزائر كانت واحد الوقت تنتج حوايج يسموها كالما، لي بيسيكلات، لي موطو، لي تراكتور الى اخره. كان الليني، كان كاينه حوايج، يعني كاين حوايج تفات. فهو قام ضرب اكثر هذه الشركات، وسجن المدراء اللي كانوا انذاك لي جيرون، لي بي دي جي اللي كانوا لا بليبار دخلهم الحبس، واللي ما دخلوش الحبس خوفوا وخرجوا على ريتريت انتيسيبي في لا كارونتين. لا بليبار منهم كانوا في لا كارونتين على ليبوك. ومن بعد تباعت البلاد. في وقت اللي كانوا لي ماساكر يقتلوا لي زالجيريان بار سونتين، بارفوا ميم بار بليس دان ميلي في ليله واحده، كما الرمكه مثلا. في هذاك الوقت كانوا علي حداد كومباني، وانا نمد علي حداد كون اكزومبل، لكن كاين كما هو دي سونتين في الواقع، كانوا ينهبوا في البلاد، وكانوا يحيى يبيع لهم في البلاد بالدينار الرمزي. وسوفون ماشي برك الدينار الرمزي، يزيدوهم لي كريدي بونك اللي عمرهم ولا يرجعوا لا بونك. سيتي بار مليار، نو جو دي بار مليار دو سنتيم، مي بار مليار دو دينار. يعني في هذاك الوقت دار يحيى الطريقه الاولى وضحكوت وكل الناس اللي خرجوا. يعني الان واش راه يدير؟
عنده 3 سمان من اللي علنوا بهذا لا بريفاتيزاسيون، وكان هذا الرئيس تاع صح كما رانا نقولوا بلي راهو خارج الاطار. في واقع الحال واش صرا؟ كاين كلون داخل الريجيم ما قبلش انه يحيى هو اللي يبيع على الشركات باش يبيع لصحابه لحبابه، فهذا الكلون دار الفيتو تاعو. وهذا الكلون في الحقيقه يقودوه الجنرالات وعلى راسهم قايد صالح، ولكن واحد اخرين اللي قرب منهم شافوا باللي الكلون تاع يحيى راهو يسيطر على البلاد ويحضر نفسه للرئاسيات نتاع 2019، لان احتمال كبير بوتفليقه ما يكونش فيها، ماشي لانه ما يحبش وانما ربما هذاك الوقت يكون ديسبارا. في هذه الحاله يقولوا باللي راح يدي ادراهم كبيره من هذه الشركات عن طريق البيع لاصحابه ويحضر نفسه للرئاسيه. اذا هو مشكل نتاع نهب ومشكل نتاع سلطه شكون يولي رئيس في 2019. يعني كي نسمعوا سي محمد العربي يوسفي هو وزير يعني مينيستر دو لاندستري كي كونتردي لا بوليتيك تاع رئيس الوزراء تاعو، يعني ويحيى يقول لك احنا مع قرارات الرئاسه. يعني انت تظن ان هذه لو كلون سي لو كلون دو لارمي كي اللي جاء وفرض هذا القرار؟ انا ظني انه الكلون بيان سير لارمي كي نتكلم عليها هنا ماشي كوم دي ميليتير، لانه هما راهم كلهم سيدي بزنس مان، راهم تقريبا كاع لي جينيرال دي اكسبسيونار ولي كولونيل وراهم اسوسيي ديريكتومون، مرات بالاسماء نتاع اولادهم ونتاع نساهم ونتاع نسابهم، ومرات اسوسيي هكذا ديريكتومون مع دي زوم اللي يسموهم لي زوم دافير، الحقيقه هما ذو نهب الاموال فقط. اذا هاد لي ميليتير ما راهمش يدخلوا اون طونك ميليتير، بس حيدخلوا اكثر منهم كوم بزنس مان اللي راهم مشاركين في النهب، يعني يدخلوا كوم ميليتير من جانب السلطه ويدخلوا كوم بزنس مان من جانب النهب، من جانب الاقتصاد، من جانب التجاره. هذا هو الاعتقاد الكبير، هو انه الجماعه اللي مع قايد صالح ما قبلوش انه يحيى يزيد يسيطر على الاوضاع، خايفين من انه في لحظه معينه يموت بوتفليقه ويلقى روحه يحيى ممكن معاه يرجع للكلون تاع توفيق. احنا نعرفوا باللي راهو مازال على علاقات به ومازال مرتبط به، وهما جابوه كبديل لتبون، لان تبون كان خرج لهم على الخط، غلط شويه خرج على الخط فعاودوا جابوا يحيى، لكن على اساس انهم يخدموا به فتره معينه، بصح ما همش حابين يخلوه يكون في يدو البوفوار فينونسي عن طريق لا بريفاتيزاسيون، لان لا بريفاتيزاسيون سافو دير اموال كبيره رايحه تتمد لاصحابه. المشكله الكبيره اللي انا واقع فيها اليوم هو انه ما كانش ناس اللي يامنوا بالدوله ويامنوا باداره الدوله، خلينا من الشعب ما يامنوش به، هذه راهي من زمان، لا من الكوديتا ما يامنوش بالشعب، لكن بعد الكوديتا كانوا كاينين شويه اللي مازال قال والله لازم ليتا وفو سوفي ليتا ومانيش عارف لا، حتى هذوك ما كانش، راحوا درك انتهت القضيه. رانا في مجموعات نتاع نهب ومجموعات نتاع سرقه علنا بدون وضوح. اكثرهم كما تعرف راك تشوف راهم فاتوا 70 سنه، البعض منهم فاتوا 80 سنه، فما مش عارفين اصلا راهم ديتاشي من العالم نتاع الناس، اون بليس هما ديتاشي اصلا من يسكنوا، لا بليبار يسكنوا في كلوب ديبان، واكثرهم ثاني انا عارفين راهم عايشين ما بين باريس والعاصمه. كاين مشكله كبيره انه بالفعل الجيري راهي ديفون ان دونجي بريسك فاتال ومالوريزمون اللي بريسك انليكتابل. نعم. يعني السؤال الاخير محمد العربي زيتوت، كيفاش راك تشوف يعني موقف الرئاسه؟ هل راك تشوفها في يعني موقف ضعف بعد هذا القرار؟ هو النظام كله راهو ضعيف في الحقيقه، لانه لو كان جا نظام قوي ما يوليش وزير كي كونتردي ان شيف دو غوفرنمون وين انستركسيون مانيش عارف من عند سعيد بوتفليقه كي ريمي اون كوز le soi-disant Premier ministre qui est en train d'appliquer le programme du président de la République. ما نشوفوش هذه في هذو ما في الريبوبليك بانانيير ما نشوفوهمش. دونك كاين ريجيم راهو فابلي افيبلي و سافيبلي انكور بليس مع في هذه ليليت اشاري اونتر كلون ديفيرس. الان المشكله ماشي برك ضعف لا بريزيدونس وضعف الريجيم اللي سي لافيبليسمون دو ليتا، وكي تكون لافيبليسمون دو ليتا درك راك تشوف لا ديليكيسونس في لا سوسيتي. درك اون اسيست لا ديليكيسونس دو ليتا، لا ديليكيسونس دو لا سوسيتي
من بعد تولي لا جيوغرافي اون دونجي، بمعنى انه الجزائر الوحده تاعها، وانا نشوفوا درك من بعض الناس اللي يحبوا ميم هم يتكلموا على الانفصال الى اخره. هذا علاش تلقى مرات عنده بعض الشعبيه؟ لان كاين يأس، الناس يأست من هذا النظام، يأست من هذه الدوله، يأست من هذا الحكام، فراك في خطر نتاع كان الخطر على الدوله وعلى المجتمع والوطن، ويولي الخطر على الجغرافيا كما كان خطر على التاريخ نتاعنا نتاع ثوره ونتاع كله ضاع. ولات الجزائر الان راك تشوف حتى في المحيط نتاعها في ليبيا وفي مالي ما عندهاش كلمه، بينما دويلات صغار مثل قطر ولا الامارات ولا راهي تلعب اللعب نتاعها كما تحب. هذا ما نهضروش على فرنسا والامريكان، هذوك راهم ساكنين. فلماذا؟ لان نظام ضعيف، ضعف الدوله، ضعف المجتمع، ضعف الوطن، وراه في خطر حقيقي على هذه البلاد. معليش سي العربي تحملنا، كيفاش راك تشوف يعني ما هو سيناريو اللي راك تشوفه سي العربي طري رابيدمون يعني بعجاله لو سمحت؟ 2018 كثير يقولوا يعني باللي سافا يتر اون اني طري موفمونتي يعني بارابول لي موفمون سوسيو. انت لو ما كانش فيه عهده خامسه، ما هو السيناريو اللي راك تشوفه في الجزائر؟ شوف انا ثاني جو سوي دو سو كي بونس كو لاني 2018 سي ديسيزيف. ما يصح. شوف المشكله راك تبقى علينا احنا كجزائريين. درك لا الجزائريين هذو انتبهوا قالوا شوف ما درك ما راهو لا وقت نتاع مشاكل لانغيستيك، لا مشاكل ايديولوجيك، لا مشاكل هذا لايك وهذا ناسيوناليست وهذا اسلاميست وهذا مانيش عارف وهذا بربروفون وهذا عربوفون وهذا شاوي وهذا غمزابي وهذا قبيل. الى نساو هذه الحاجات، لان النظام راهو يغذي هذه الحاجات وراه يخلق في هذه المشاكل كبيره بين الجزائريين. الى الجزائريين نساو هذه الحاجات، والى الجزائريين نساو باللي انا اللي يهمني هو الوظيفه تاعي، انا اونسينيون، انا سي كوربوراتيست، انا ندافع على الوظيفه نتاعي، هذاك يونيفرسيتير يدافع على الوظيفه تاعو، هذاك طالب يدافع على المنصب تاعو. اذا نساو هذه الحاجات وقالوا باللي البلاد راهي في خطر، وهذه راهي ماهيش، هذا ماشي نظام حكم سياسي، هذا عصابات، سي تين باغر اي موا جو بيز مي مون كون جو لو دي. هذه لا باغر راهي اون ترين دو باش تدمرنا تماما. خلونا نوضعوا كاع الاختلافات نتاعنا جانبا ونتفقوا باش نحيو هذا المجرمين، هذه العصابات، ونحيهم بطريقه سلميه دين فاسون نون فيولونت، لان لا فيولونس يلعب للنظام، والنظام كما لا فيولونس سي الاكسجين تاع هاد لا باغر. اذا اتفقوا الجزائريين بهذه الطريقه وكان شعور اننا البلاد في خطر، خلينا ننسوا كل الخلافات ولا المشاكل اللي بيناتنا ونحلوا المشكل الكبير من بعد، لان كي تكون في نظام ديمقراطي تقدر تحل المشاكل اللي تطرا في المجتمع، تحلها عن طريق لا نيغوسياسيون، عن طريق لا ريكونسيلياسيون، عن طريق الديالوج، عن طريق لا فراتيرنيتي، عن طريق لاميكاليتي. كاين عده طرق تحل بها المشاكل نتاع المجتمع. حنا عايشين في دول غربيه ولا نشوفوا بريطانيا مليئه بالمشاكل، لكن طريقه يحلوها بطريقه نتاع ناس عقلاء، ناس اذكياء، يناقشوا مشاكلهم وكي يختلفوا يروحوا عند الشعب هو اللي يحسن بين الامور. اذا هكذا، والا لي كلون راح يقرروا سواء يكملوا بوتفليقه وهو مورون راك تشوف كيفاش داير، ويزيدوا وهكذا يلونفونس اونكور لالجيري اونكور بلوس في لو كاو، ولا يجيبوا ان اوتر بور كونتينيي. هاك تشوف يعاودوا يكملوا، يقدروا يجيبوا بين 10 سنين 20 سنه واحده اخرى. هذا اذا بقات الجزائر ما زالت، لانه الخطر راهو كبير. فانا ننصح كل الجزائريين ان ننساو كل المشاكل، كل الخلافات، كل اي اشكال موجود بيناتهم، ونحلوا المشكله الكبرى اللي هي من يحكم هذه البلاد، لان هذه اليوم راه مش نظام حكم وانما هي عصابات. شكرا سي محمد العربي.